تعال علوش، اوقف. انا مو منعتك تروح للطوبه؟ انا كم مرة مانعة قلت لك لا توصل الساحة مال الطوبه. امشي امشي، اليوم انا اعلمك، بسيطه، بالبيت حسابك. علاوي تعال تعال، هاي فرصتك، بابا ما موجود، اطلع ويا جماعتك للطوبة، يلا روح. عاد لو بابا سأل عليك اللي راح للمحل. okay يلا روح. أدرا أدرا مو تنسين. وانا تعبت وهذا علاوي ابني ما يعاوني، لازم اجيبه وياي للشغل. علاوي وين صرت؟ علاوي اطلع، وين انت؟ هذا علاوي ماكو، دورت البيت كله وعلوش ماكو. هاي ماكو غيرها، يمكن راح للساحات مال الطوبه، وهاي اكثر شيء اكرهه يسويه علوش. انا اعلمك علوش. والله عرفته، انا عرفته هنا جاي للساحه مال الطوبه ويلعب طوبة ومعاندنا، بس بسيطة. تعال علوش، اوقف. انا مو منعتك تروح للطوبه؟ انا كم مرة مانعة قلت لك لا توصل الساحة مال الطوبه. امشي امشي، اليوم انا اعلمك، بسيطه، بالبيت حسابك. بابا بابا أنا أحب الطوبة، ما أقدر أعوفها. علي انا مليت من هذا الحكي مال الطوبه، الطوبه ما توكلنا خبزه، الشغل اللي يوكلنا خبزه. امشي عوف هذا الحكي. علوش انت من ناويك هذا شغلك، تنظف المجمدات، تصفط الغراض زين، وتمشي الزبائن، افتهمتني ولا لا؟ بلغة الغناء أنت موال، وبلغة الشعر أنت القافية، وبلغة القضاة أنت مجرم، وبلغة المعلم أنت أستاذ، وبلغة السياسة أنت نوم قابل للانفجار. ها ماما علوش، ليش ما جيت تتعشى ويانا؟ ماما ماما أريد أصير لاعب طوبة حال حال شماتي، بس بابا يمنعني. هاي الساحة وروح العب، وانا ان شاء الله راح اخليك تحقق حلمك. يلا روح حبيبي.